فيديو جديد مثل ما بتشوفون. راح نلعب بهاك جيكسو في الصالة. اوكي يا شباب، اول شي حط لايك، سبسكرايب وكومنت فقط يا شباب. اوكي راح نحمل اوبسيديان عشان نضمن الجيم. اول شي راح نروح على النصف، نقول بدي من كل يلي يتابعني يكتب في الكومنتات ورأيه بالمنتجة تعجبه. لا بدي رأيكم فقط. Thank you for watching. Gang jump. Whee! Ada ke? Na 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 na. Okay. Wee. Oh. إن شاء الله فقط أيضحهم ما يشوف هذا الفيديو. اوكي ايضحهم، اذا شفت الفيديو بدي منك انك تبند هذا الحساب، اسمه محمد جيمز 305 6. ان شاء الله فقط هذا الفيديو ما يهجم علي و أخسر. What the fuck؟ طبقنا فقط. وي دي خلي بالك طبعا ايه مبارك لا ها ايه. اوكي يا شباب، راح نغير العنوان تبع الفيديو. اذا نجحنا بهذا التراب يلا راح تشوفوه هسه، راح يكون تراب ما في مثله بالتاريخ. نحتاج هاد اندر بير، محتاجين
فقط هذا القاب يحتاج برقعات. لا ما راح أطور، ما راح أطور مثل كل مرة. يا رد يا رد يا غبي. معذرة، excuse me. بدك تعمل على ذاك يا ها؟ ما راح تفوز. وي عودي هنا. بيب بيب. رجع لكم يا شباب بالجيم الثاني. باك يا شباب، ورجعنا لكم بالفيديو وات. رجعنا لكم بالجيم الثاني. 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 جو. ما بهاك انا احفظك مع excuse me my friend. شباب اذا هناك احد من اصدقائي يرى هذا الفيديو excuse me. انا دايما هيك بالتصوير ما بعرف شو بيصير، بكون كتير سعيد. اوكي. اوه يا شباب، ابنوا على النص بس يحموا البيت على الأقل. قدروا البيت. يا رايم يا مسكين، اصبر بس، ان شاء الله يحصل معاك نفس اللي كنت جمعت منك كده. مين اللي خدك؟ امرر الوايد راح في 60,000 داهية على الرد. الوايد راح على الرد، يبقى انا راح على الوايد. اديني مارادونا. اديني مارادونا. وات. اوكي ناخذ الموارد، ناخذ الموارد. اوكي يا شباب، راح اغلق الفيديو حتى يصير شي مميز. اوكي انتظرونا يا شباب. اوكي انتظرونا. بك يا شباب مثل ما بتشوفون التراب راح ينجح ان شاء الله، ووجدنا ضحية ونحن نسيطر عليه. اوكي اعتبرنا احنا دكتور كده وبنديله حقنة. بسم الله بسم الله بسم الله. المريض عنده حالة عقلية هبلة شوية، لازم نهتم به جيدا. اوكي يا شباب، قفل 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 قفل. هنسيطر على المريض. وي وي وي.
تينا رايح فين؟ تيت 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 تيت. انت هتموت ايه؟ اوكي يا شباب، راح اظل هيك لنهاية الجيم. راح نشوف شو راح ينتج من هيك. تيت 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 تيت. انت رحت فيها، انت رحت فيها، انا انت رحت فيها، انت رحت فيها. اوه لا، انت عن جد بتلعب، انت بتلعب بجد. العب بجد اكتر، عايزك تكون كده. اوكي يا شباب، راح نجيب جولدن ابل في حال اذا كان جي. اوه اوكي يا شباب، المهم ان الرتكاب نجح. لا تنسى لايك وسبسكرايب وكومنت الشير وشكرا على المشاهدة. ان شاء الله هذا الفيديو راح ينزل لكم يوم الجمعة، راح يكون يوم 10/11/2017 ان شاء الله. اوكي يا شباب، اخبروني اذا بدكم افتح سلسلة ماينكرافت سرفايفل، ولكن راح تكون بها مود راكي بلوك. و يا شباب، يلي متعلم كيف يضيف مودات اكتر من مود واحد في السيرفرات وتكون مثل مورت كرافت، يدزلي رابط فيديو او شي يعلمني كيف اعملها، لان بحتاجها كتير. اوكي يا شباب، لا تنسى لايك وسبسكرايب وكومنت الشير وشكرا على المشاهدة، مع السلامة.